اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب ان شاء الله نكون بخير بإذن الله. ما زلت ان شاء الله برضو بشجع العصافير وبحاول اساعدهم على انهم يبيضولي، لان انا عايزة ان شاء الله الفترة دي ما تعديش الا وهم ان شاء الله بيضين. فطبعا انا بحاول على قد ما اقدر اقدم لهم الاكل اللي هو بيبقى فيه يعني فيه تحفيزات لهم، ويعتبر كمخصب من المخصبات الطبيعية اللي هتساعدهم على ان هم يبيضوا كميات كبيرة من البيض. فطبعا بحاول على قد ما اقدر. المرة اللي فاتت قدمت لهم الجرجير، واحنا عارفين ان الجرجير طبعا من الخضار بمحفز قوي، الفلفل الحار برضو ده مخصبات طبيعية بتساعدهم على التحفيز. ان شاء الله الفيديو بتاعي ده المرة دي برضو هقدم لهم محفز قوي جدا، يعني كمشروب، وفي نفس الوقت ياكلوه، يعني يشربوه وياكلوه. في الحالة دي اضمن ان جسمهم استمد منه الفايدة. واهم فايدة عندي في المحفز الطبيعي اللي انا هقدمه لهم من دلوقتي، ان هو بيكون يعني هيساعدهم ان هو يعتبر كمحفز جنسي قوي لهم، هيساعدهم كتير قوي على ان الانثى تبيض. وطبعا ده ده الهدف بتاعي، ان انا عايزه الاناث يبيضوا كميات كبيره جدا من البيض، لان هم دلوقتي يعتبروا في حاله التزاوج وفي حاله وضع البيض وكده. فطبعا هقدم لهم اللي هو البنجر، عباره عن ممكن ياكلوه، هحط لهم في الاكلات، وفي نفس الوقت كمان عامله لهم مشروب زي ما انتم شايفين كده، حلو جدا بالنسبه للعصافير في الحاله اللي احنا فيها دي، ان هم ياكلوه وفي نفس الوقت هيشربوه. فطبعا بنجريه صغيره كده عملتها عصير، وفي بنجريه صغيره كده بشرتها بالمبشره. وطبعا فوائد البنجر اهم فايده ليه واللي تهمني قوي ان هو محفز جنسي بالنسبه للعصافير وخاصه الذكور. في كمان ان هو بيفتح شهيتهم للاكل، لما نفسهم تتفتح للاكل طبعا هياكلوا اي حاجه انا حطها لهم. كمان ان هو بيطرد الديدان من امعاء ومعده الطيور عامه وخصوصا العصافير. هو بيعمل على كمان فيه فيتامينات زي فيتامين سي وفيتامين كي، وفي نفس الوقت كمان هو فيه كميه من السكريات اللي بتخلي جسمهم كله طبعا في حركه ونشاط. وكمان البنجر ده بيحافظ على الكبد والمراره، وبينقي طبعا الكبد من السموم وكده. وطبعا بيستخدم كمان احنا بنحطه في حاله القلش اللي هي تغيير الريش لاول مره. واهم حاجه في الاول انا قلتها ان انا حطاه كمحفز جنسي قوي للعصافير عشان يبيضوا. فطبعا انا زي ما وريتكم يا حبايبي ان احنا ما نهملش قوي البنجر ده. انا كنت بحطه لهم مره، ممكن احطه لهم مبشور كده لوحده، ومره ساعات كنت بعمله عصير. بس المره دي انا حبيت اعمله الاتنين مع بعض، علشان لو ما كلوش اللي هو المبشور يشربوا منه، ولو شربوا كميات قليله اكيد هياكلوا من المبشور. فكده انا كده اضمن ان حاجه هتخش جسمهم من البنجر، يا اما ياكلوه يا اما يشربوه. ودي حاجه كويسه قوي ان انا ضمتهم الاتنين مع بعض في وقت واحد. فطبعا هيستمدوا طبعا منه الفيتامينات. وكمان هو كمان بيعمل على عدم تصلب الشرايين، وبيوسع في الأوردة، وبيقوي الصفائح الدموية والكرات الدم، بيزود كرات الدم. فهو جميل جدا، وفيتامين سي اللي احنا محتاجينه للعصافير. وكمان هياخدوا بقى الفيتامينات اللازمة لجسمهم، وهيفتح نفسهم للشهية. فده كله مهم جدا بالنسبة للعصافير. فطبعا اللي هيحصل ان انا هحط طبعا انا معطشاهم وشايله من قدامهم السقايات عشان يعطشوا شويه كده، وبعد كده احطه لهم في السقايات. انا هحط كميات قليله، وطبعا انا مش عامله كتير يعني على اساس ان هو برضو الكميه تتاكل كلها اهيت. المهم ان احنا نطلع
من الموضوع ده، من الفيديو ده، او من اللي هم الاكل ده، ان هو ايه يتاكل جسمهم يستمد منه كل المطلوب. يعني حاجه بسيطه كده في كل اكاله. الاكاله دي كبيره شويه، نحط هنا حاجه كده بسيطه في كل اكاله، بحيث ان هم ايه اضمن ان هم كلوا اي حاجه ولو كميه بسيطه قوي. وفي نفس الوقت كمان هحط لهم في السقايات بتاعتهم اللي هو العصير، وبرضو اضمن ان هم اكيد باذن الله هيشربوا، لان مفيش قدامهم ميه اللي هي العصير مده كام ساعه كده، فطبعا هم هيضطروا ان هم يشربوا. دلوقتي انا هحط الاكلات، وبعد كده اعبي المسق بتاعتهم. ان شاء الله بقى يحاولوا هم بقى ياكلوه ويشربوا. فطبعا هتبقى حاجه كويسه جدا ان هو معمول عصير ومعمول اكل كمان. فهيحاولوا هم ايه ياكلوا ولو كميات بسيطه جسمهم يستفيد منه، ولو ما كلوش هيشربوه. بس طبعا انا معوداهم عليه يعني من زمان، فحطها لهم من فتره طويله. بس لما كنت بحط البنجر احط حاجه واحده، يا اما ابشره ياكلوه، يا اما احطه في السقايات. وادي كمان عندي المسقتين انا مفضياهم من الميه لمده مثلا نص ساعه كده عشان يعطشوا. هملاهم دلوقتي اهو. حاجه طبعا هتبقى محطوطه قدامهم كل مسقه كده او كل سقايه كده لمده ايه، لمده ساعتين 3. لما انا ببقى عارفاها يعني لما تبقى المسق هتنقص، يبقى ان شاء الله هعرف ان هما ايه بيشربوه، وكده يبقى حلو قوي. وكده احنا يعني استعمل المحفزات اللي هي طبعا بتخليهم ايه يبيضوا ان شاء الله، بتساعدهم على البيض. نعمل السقايه التانية اهي. بنحاول على قد ما نقدر يا جماعه ان احنا ننوع لهم في الاكل، وخصوصا الاكلات اللي فيها محفزات اللي هي تشجعهم على البيض. دي حبه مش مشكله. اهي ودي اهي. ان شاء الله يشربوا منها بقى وياكلوا اللي في الاكلات، وان شاء الله يستمدوا فايده البنجر. واهم حاجه ان هو محفز جنسي بالنسبه للعصافير. كل اللي انا قلت ده هيستمدوه، وان شاء الله بدات العصافير تنزل له، وان شاء الله هتلاقي طعمه حلو وهتتقبله، لان مش اول مره انا احطه، انا بحطه كتير بس على فترات. في الفتره ديت اللي هو فيها الشهور اللي هي حكايه وضع البيض دي، ان شاء الله ممكن ايه احطه لهم كل مثلا 10 ايام مره كده. فبالتالي نضمن ان شاء الله باذن الله ان هم يبيضوا لنا كميات عاليه. وده كان فيديو بسيط قوي، بحيث ان حبايبي اللي ما بيستعملوش البنجر حلو يا جماعه، وفي مفيد وفي يعني اهميه، يعني في فوائد كتير جدا بالنسبه للعصافير اللي انا قلت عليها دي. فما نتلاشاهوش في الفتره اللي العصافير بتبيض فيها. خلاص، اشوف وشكم على خير. مش عايزه اطول عليكم في الفيديو عشان ان شاء الله تشوفوه كامل، وان شاء الله يا رب نكون استفدنا منه حاجه ولو حاجه بسيطه. واشوف وشكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.